مش قادر أنسى أبدا بعد كل الوقت ده منظرها وهي داخلة علينا القاعة، وعيونها بتوصف حرب جواها، حرب بتجاهد وهي بتبتسم عشان تداريها. وطلعت على الستيج وقربت منا وقالت لنا بهدوء: مبروك، مليون مبروك يا حبايبي، حقيقي انتوا الاتنين لايقين على بعض قوي، زي ما تكونوا اتخلقتوا لبعض، فولة واتقسمت نصين. ربنا يسعدكم ويهنيكم، فرحانة لكم من كل قلبي، أو خليني أقول فرحانة فيكم بصراحة. أصل حقيقي الطيور على أشكالها تقع، والمزيفين للمزيفات، وانتوا الاتنين منبع الزيف والخداع. بكرة الأقنعة تتساقط وتشوفوا حقيقة بعضكم، وساعتها كل واحد هيعرف إنه راهن على الحصان الخسران، وأنا هقف جنب الحيطة واسمع الزيطة واشمت فيكم قوي. صدقوني هشمت وهاخد حقي منكم وهبقى أفكركم. بصينا لبعض وما اتكلمناش لثواني، وأنا عن نفسي ما كانش عندي أي كلام أرد بيه عليها، إنما غدير كالعادة كان عندها الرد المناسب على كلامها، فقالت لها بابتسامة مزيفة: على فكرة يا ريهام، احنا متوقعين مجيتك وكلامك، وأي حاجة هتعمليها احنا مستعدين ليها. يعني من الآخر لو قصدك تبوظي الليلة وتعكري فرحتنا فمش هتقدري ولا هتعرفي. ويلا بقى خدي بعضك واللي باقي من كرامتك وامشي من هنا. قلنالك يا حبيبتي الجواز مش بالعافية، هو كل شيء اسمه ونصيب، افهمي بقى. سمعت ريهام كلامها وادتنا نظرة أخيرة وسابتنا ومشيت. مشيت وهي رافعة راسها ومحافظة على ابتسامتها، ابتسامتها اللي بتداري بيها وجعها اللي أنا عارفه ومتأكد منه. معذورة، أصلها صعب تشوف خطيبها وحبيبها بيتجوز صاحبتها الأنتيم. تعالوا أحكي لكم حكايتي من البداية. أنا اسمي حسين، شاب بسيط وظروفي على قدها، وصلت لسن 35، ومش هقول إن عندي إخوات بصرف عليهم، ولا عندي أمي تعبانة وأبوي عاجز وكنت برعيهم عشان كده قعدت للسن ده وما اتجوزتش. لا، أنا ما عنديش حد، وطول عمري عايش لنفسي وببني في نفسي، وبحاول إن أحقق كل أحلامي بالترتيب الأسهل فالأقرب. ومن ضمن أحلامي شريكة حياة تكون فيها جميع المواصفات القياسية اللي بيتمناها كل راجل في الست اللي يكون عايز يرتبط بيها. والحقيقة رحلة البحث عنها كانت صعبة جدا، كأني بدور على إبرة في قماش، لغاية ما جت ريهام وتوظفت معنا في الشركة. كانت بنت بسيطة وشكلها مقبول، ونحط تحت مقبول دي كذا خط. ما كانتش وحشة، بس في نفس الوقت ما فيهاش الجمال الملفت اللي هو أهم شرط أنا حطه لشريكة حياتي، لكن فيها كل الصفات التانية اللي بيتمناها أي راجل. فيها الذكاء، الحضور، روحها حلوة ودمها خفيف، طيبة وودودة، وعندها قدرة على الاحتواء غريبة. كفاية إن القعدة معاها ما بيتشبعش منها، وكلامها يخليك ما تملش منها مهما عدى الوقت. وده ما كانش رأيي لوحدي، ده كان رأي كل الزملاء في المكتب. ومش بس جمالها اللي كان متوسط، تعليمها كمان كان متوسط، وظروفها متوسطة، يعني حرفيا واقفة في النص في كل حاجة، على الحافة ما بين الرفض والقبول. بالنسبة لي ما فيش غير الطبع بس اللي حققت فيه الرقم القياسي بالنسبة لي، وكان زي ما بتمناه. فقررت إن استغنى عن شرط الجمال وأقبل بريهام بكل الوسطية اللي هي فيها. ومع الوقت ولما ركزت معاها لقيتني برتاح لها أكتر وأكتر، وهي طبعا لاحظت اهتمامي بتفاصيلها وبيها، وحسيت إن هي كمان مرحبة بمشاعري. ولما بدأت ألمح لها لقيت منها كل القبول. قربنا من بعض وتعرفنا على بعض بشكل أعمق، ودخلنا في حياة بعض واتقسمنا التفاصيل اليومية بتاعتنا، وعرفنا عن بعض كل حاجة. ومن ضمن الحاجات كانوا أصحابنا، عرفتها من صحابي ودرجة قرب كل واحد فيهم مني، وهي كمان عرفتني على كل صحباتها، ومن ضمنهم كانت غدير صاحبتها الأنتيم وصديقة طفولتها، واللي أول ما شفت صورتها على تليفون ريهام لفتت نظري بجمالها الغير طبيعي. كانت جميلة بطريقة تخطف،
لدرجة إنك وإنت باصص لصورتها تنسى نفسك وتنسى الوقت. ده كان من مجرد الصورة، لحد ما قابلتها وجها لوجه في عيد ميلاد ريهام، وكانت حالتي ساعتها حدث ولا حرج. سحرتني بالمعنى الحرفي للكلمة. كان جمالها طاغي على كل الحضور، لدرجة إن اللي يشوفها يقول لوحة مرسومة، لوحة ما فيهاش غلطة، وكل حاجة فيها كما ينبغي أن يكون. شعرها، بشرتها، تقاطيع وشها، معالم جسمها المتناسقة. بصراحة من لحظة ما شفتها واتشقلب حالي، ولقيتني بفكر فيها طول الوقت، ولا إراديا بقيت أسأل ريهام عنها عمال على بطال، وريهام تجاوبني بحسن نية. وكانت حابة جدا علاقة الصداقة اللي بدأت تنشأ ما بيني وما بين غدير، لأننا على حد قولها أقرب 2 ليها في الدنيا من بعد باباها ومامتها. وانطلاقا من موقفها ده ناحيتنا، كان عادي عندها أن يتكلم مع غدير وتتكلم معايا حتى بشكل شخصي. فانطلقنا في الكلام والتواصل أنا وغدير. كلامنا في البداية كانت ريهام هي محوره، بس مع الوقت اتغير الوضع، ولقينا نفسنا بننجرف بمشاعرنا ناحية بعض. هي أبدت إعجابها بشخصيتي، وأنا أبدت إعجابي بيها وبجمالها، وكنت طول الوقت بمدحها وأتغزل فيها من غير ما أخد بالي، وهي بتبقى مبسوطة بكلامي ومش ممنعة. وفي المقابل أهملت ريهام جدا وهمشتها خالص، لدرجة إنها كانت بتخلق أسباب عشان تتكلم معايا، وطول الوقت بقت تنتقد شكلها ولبسها وكل حاجة فيها. وكانت مستغرباني، وكانت مستغربة تفكيري وبتسألني عن سبب عمايلي دي، وأنا ما كانش عندي إجابة فكنت بسكت. وهنا بدأت تشك، وفي يوم سألتني بشكل مباشر وقالت لي: حسين، هو أنت كلمت غدير النهاردة؟ ما تعرفش هتكون فين؟ أصل برن عليها مش بترد، وأنا عايزاها في حاجة ضروري قوي، ممكن ترن عليها أنت وتبلغها؟ رديت عليها ببرود وقلت لها: وأنا أعرف هي فين ليه؟ هو أنا بقالها إيه عشان أسألها رايحة فين وجاية منين؟ وهي أصلا هتقولي حاجة زي دي ليه؟ ويعني إيه ترد عليا وما تردش عليكي؟ مالك يا ريهام؟ كلامك معايا بقى غريب كده ليه؟ وسكتت وما ردتش، بس سكوتها كان فيه وراه كلام كتير قوي، وأنا سامعه وفهمه من غير ما تنطقه. وفي الآخر قالت لي بهدوء: معلش، اعذرني لو خني التعبير، أنا بس كنت بقول يا ريت لو نخرج إحنا التلاتة النهاردة نتفسح مع بعض شوية، أصلكم وحشتوني قوي انتوا الاتنين ومفتقداكم جدا. رفضت وقلت لها إني مشغول. وبعد ما مشيت اتصلت على غدير وحكيت لها اللي قالته ريهام، فقالت لي إنها رنت عليها وقالت لها نفس الكلام وبنفس التسلسل، وغدير ردت عليها بإنها مشغولة ومش فاضية. وفهمنا إن ريهام بتحاول توقعنا، وإحنا خدنا حذرنا أكتر. في الفترة اللي بعدها تقريبا علاقتي بريهام بدأت تكون روتينية، زي علاقة 2 متجوزين بقالهم 10 سنين وزهقوا من بعض. أما علاقتي بغدير فكانت بتتوطد أكتر وأكتر. صحيح هي سطحية وكل كلامها هايف، وما عندهاش مواضيع هادفة، ولا بتشاركني في أفكاري ولا قراراتي، بس هي من إمتى اللوحة الجميلة بيكون ليها صوت وأفكار؟ إحنا بس نقعد قدامها نتأملها، ومع الراحة النفسية اللي بنحس بيها وإحنا قدامها بتترتب أفكارنا لوحدها. وكل يوم كان يعدي كنت بغرق أكتر في سحر غدير، وقلبي ما بقاش فاضي لريهام خالص. فقررت أكون واضح معاها، وفعلا كلمتها بكل صراحة، وقلت لها إن إحنا لازم نبعد عن بعض، وإن مفيش نصيب. ما كنتش متوقع إنها تسكت أو توافق من غير ما حتى تحاول تفهم مني السبب، لكن كل اللي عملته إنها سابتني أتكلم للآخر، وقالت لي بصوت ثابت وناعم: ربنا يكتب لك اللي فيه الخير يا حسين. وفعلا كل حاجة اسم ونصيب. وعلى فكرة غدير مش زي ما انت فاكر، أو مش زي ما انت شايف بمعنى أصح، فبلاش تنخدع فيها. أنا عارفة بكل حاجة، وانت عارف إن أنا عارفة، ومش مفروض إن أقولك كده، بس بحاول إن أديك نصيحة، مع إن أي واحدة في مكاني مش هتعمل كده، بس انت غالي عليا، وعشان كده أنا بقولك الكلام ده. وخرجت من حياتي بهدوء زي ما دخلتها، من غير ما تعمل مشهد درامي ولا تعيط ولا حتى تجرحني بكلمة.
يمكن عشان كانت حاسة إن الرحيل أكرم لها، أو يمكن عشان فهمت من قبل ما أقول لها إن اللحظة دي جاية فاستعدت ليها. ما عاشتش دور الضحية ولا فضلت تترجاني عشان أرجع لها. وبدأت رحلتي مع غدير، واتخطبنا رسمي بعد فترة قصيرة من انفصالي عن ريهام. وحتى الخبر ده ريهام استقبلته بهدوء وكأنه أمر مسلم بيه. وأنا كنت حاسس إني كسبت الجايزة الكبرى، بنت أحلامي بقت معايا والناس كلها بتحسدني عليها. أنا كمان كنت بحسد نفسي كل ما أبصلها وأقول الجمال ده كله بقى ليا أنا لوحدي. واتجوزنا وجت ريهام باركت لنا في الفرح ومشيت، وسابتني مع غدير اكتشف معاها المستخبي ورا القشرة اللمعة اللي كانت مزغللة عيوني وكانت عمياني عن حاجات كتير. ومع كل يوم كان بيعدي بعد جوازنا كنت بشوف غدير حاجة تانية خالص. لما ركزت في اللوحة الجميلة لقيت ورا ألوانها الملفتة الزاهية غلطات بالكوم. بدأت تقعد قدامي من غير ميك اب، ملامحها كانت بتتغير 180 درجة. وافتكرت إني ولا مرة قبل الجواز شفتها من غير ميك اب، ولا جه في دماغي إني أطلب منها حتى ده. كنت بلاقي وشها مليان مشاكل كتير وتحت عيونها أسود، معرفش كانت بتعرف تداري إزاي ده كله بالميك اب. وفي مرة وأنا بقلب في صورها القديمة في تليفونها اكتشفت الصدمة. غدير ما كانتش كده، غدير كانت واحدة تانية خالص. شفايفها رفيعة، مناخيرها مختلفة، حتى شكل عينيها متغير. وعرفت إن كل ده كان شغل نحت وتجميل وميك اب، حتى جسمها ما كانش بالشكل ده خالص. غدير كلها تركيب وفيك وما فيهاش أي شيء طبيعي. حسيت وقتها إني اتخدعت، مش بس في شكلها ده في كل حاجة. والمصيبة إن الخداع ما وقفش عند الشكل، لأ ده واصل كمان للطبع. اكتشفت إنها أنانية وعصبية، بتتكلم كتير عن نفسها وبتحب تتسمع وبس. قاسية عليا قوي ودايما بتقلل مني، تقلل من شغلي ومن عيشتي حتى من صحابي. حياتنا كلها بقت خناق، كل تفصيلة صغيرة كانت سبب كافي المعركة تستمر لساعات وأحيانا لأيام. بقيت بشتاق للسكوت، للونس الهادي، بشتاق ريهام اللي كانت طبيعية في كل حاجة ومش مزيفة. وللأسف أنا اللي أثبتت لها إن الخداع هو اللي بيفوز. طبعا ريهام بعد جوازي من غدير عملت طلب نقل من الشركة ومشيت. ما قدرتش أكيد تشوفني قدامها كل يوم، ولا أنا كنت هتحمل بصراحة. ومع إن فراقها كان صعب عليا وعلى كل اللي حواليها، وزعلها على أصحابها اللي اتعودت عليهم، وزعلهم عليها بعد ما تعودوا على وجودها، ما كانش شيء هين أبدا عليها ولا علينا، إلا إن قرارها كان هو الصح والحل الوحيد اللي يجنبها ويجنبني ألم الندم والحسرة. طول عمرها ما بتعملش إلا الصح، ولا بتخطي خطوة إلا ويكون فيها صالحها وصالح اللي حواليها ومعاها. وعدت الأيام عليا كئيبة رتيبة، كل يوم بنفر فيه من غدير أكتر، وبشتاق لريهام أكتر وأكتر. بشتاق لها في تفصيلة بتعدي عليا وافتكرها بيها واتمناها جنبي عشان نعيش التفاصيل دي سوا، اللي متأكد إنها هتحلو بيها ومعاها. وفي يوم اتعزمت على فرح زميل لينا في الشركة، أخدت غدير ورحنا متأخرين بسبب قعدتها قدام المراية لساعات. وطلعت ريهام مدعية هي كمان في الفرح. كانت لابسة فستان بسيط مفهوش أي بهرجة، ووشها مفهوش نقطة ميك اب، بس كانت منورة، تحس النور طالع من روحها على وشها. كانت قاعدة لوحدها على ترابيزة بعيد وبتتفرج بهدوء. وشوية وجي قعد جنبها ماجد، كان زميل لينا في الشركة هو كمان، بس اتنقل منها من فترة قبل ما تتنقل ريهام بفترة قصيرة. شخصيته كانت جميلة ومحبوب، مع إنه عكس شخصية ريهام خالص. كان بيحب يهزر كتير وبيضحك على طول، بيحب الصخب واللمة، وبيعمل من يوم عمل ممل يوم مليان مغامرات وفكاهة. عينيه كانت بتضحك وهو بيبصلها، وهي كمان نظراتها بتقول إنه واحة الأمان بتاعتها اللي وصلت لها بعد تعب وقهر وارتاحت فيها. حسيت إن الزمن وقف بيا، وتمنيت لو يديني فرصة أرجع تاني لنقطة البداية، أرجع لعلاقتي مع ريهام وأحافظ عليها بروحي وعمري، وأحكم على علاقتي بغدير بنفس الوعي اللي أنا فيه دلوقتي. ولما أقارن بينها وبين ريهام، المقارنة تكون بعيوني أنا وقلبي وعقلي، مش بعيون الناس.
وحط ريهام في خانة الفوز. غمضت عيني وقتها وأنا واقف بعيد عنهم، غمضتها عن مراتي اللي بتلف حوالين الناس تدور في عيونهم على نظرات الإعجاب بيها وبشكلها المزيف، وحاولت أهرب من شعوري بالخسارة لضلمة مؤقتة اتمنيتها تدوم وتحبسني جواها عقابا ليا على قراراتي الغلط. وهمست لنفسي بصوت واطي وقلت: تستاهل يا حسين، تستاهل أكتر من كده كمان. عملت زي اللي اشترى بيت لما شاف ألوانه من بره، اشتراه من غير ما يدخله ولا يشوف أوضه ولا أساساته. فرحت بالظاهر وصدمق الباطن، واتفاجئت بالعفن اللي جوه الجدران. أما ريهام فشافتنا أنا وغدير، وزي عادتها كانت هادية ومتجاهلانة، لدرجة إني شكيت إنها حست ناحيتي بأي مشاعر في يوم من الأيام. مجرمة في فن التجاهل لدرجة تشككك في نفسك، وده سر من أسرار جاذبيتها وقوة شخصيتها. ما تحملتش وأخدت غدير ورجعنا على البيت، رغم اعتراضها وإنها ما قعدتش في الفرح المدة اللي تعوض تعبها حتى في الميك اب اللي عملته. وكالعادة عملت معايا خناقة، وكان ممكن أعديها زي غيرها عادي. كان ممكن أرجع البيت وألبس وش الهدوء واستحمل صوتها العالي ونظراتها اللي مليانة اتهام واحتقار، وادخل أعمل نفسي نمت عشان تفصل وتسكت. بس مشهد ريهام وهي بتضحك من قلبها ومبسوطة مع غيري، وهو كمان مبسوط بيها وبيبصلها كأنها أعظم إنجازاته، كان القشة اللي قطمت ظهري. فاتجاوبت مع غدير المرة دي في الخناقة وكبرتها لدرجة إني مديت إيدي عليها وطردتها من البيت، وقلت لها إني ما بقتش طايقها ولا طايق وجودها في حياتي. وفضلت بعد ما مشيت قاعد أجلد في نفسي وأنب فيا على غبائي، وإزاي لما لقيت البنت اللي بتملى العين نسيت البنت اللي كانت بتملى لي الروح، وبعتها في أول محطة ومن غير تمن. كنت فاكر إن الجمال هو اللي هيخليني مبسوط، بس الحقيقة إن الجمال لوحده ما طبطبش عليا يوم ما كنت محتاج كلمة حلوة، ما سندنيش وأنا راجع تعبان من شغلي، ما حسسنيش إني متشاف ومفهوم، ما كانش مرايتي الصادقة اللي بتقولي الحقيقة من غير تجميل. عرفت إن الشكل لوحده من غير عقل ما بيعمرش بيت وما بيملاش فراغ وما بيطمنكش وانت مغمض، وإن شريك الحياة المناسب هو الشخص اللي بتصحى جنبه من غير خوف وبتحكي معاه من غير ما تراقب كلامك، الشخص اللي بيخليك تضحك من قلبك وتقول كل اللي يخطر على بالك من غير تحفظ. وقررت إن أطلق غدير وأصلح غلطتي في حق نفسي، لكن للأسف بلغتني إنها حامل، الخبر اللي خلاني تراجعت عن قراري، وحسيت إن الحمل ده أيدني وهيخليني أكون أسير للعلاقة المؤذية دي باقي عمري. وفعلا استمرت حياتنا على نفس النمط، كلمة واحدة غلط مني كانت كافية تولع حريقة في البيت، وطبعا لازم أنا اللي أسكت وأكبر وأعدي عشان ابني ما يتعقدش. كنت أبصلها أحيانا وأفتش فيها عن حاجة تهون عيشتي معاها وأقنع نفسي إن فيها حاجة مميزة، بس ما كنتش بلاقي. كترة الصدف اللي بتجمعني برهام، وكأن قدري بيطلع لي لسانه وبيغزني بيها. اتجوزت وخلفت هي كمان، وكنت كل مرة قابلها أشوفها بتضحك بجد وأحس إن الحياة اديتها اللي تستاهله، وادتني أنا كمان اللي استاهله. إحساس بالعجز والندم مزمن بيصحيني من النوم بعد حلم جميل بتكون هي بطلته، وتيجي غدير في نهاية الحلم تمشيها وتفضل هي وتحوله لكابوس. تتحرك إيدي واكتب لها رسالة على الموبايل وأنا عارف إني مش هقدر أبعتها أبدا، واكتب فيها: أنا عارف إن دلوقتي مفيش رجوع ولا في فرصة تانية، أنا بس عايزك تعرفي إنك كنت أعظم ما امتلكته وأغلى ما ضيعته، وكل يوم بعدك هو درس في الخسارة، وكل يوم من غيرك هو عقاب. وبعد ما خلص كتابة يرن في وداني كلامها وهي بتقولي بصوتها الناعم: خلاص ما بقاش ينفع ولا يفيد، إنساني وعيش الحياة اللي اخترتها مع الإنسانة اللي اخترتها، وسيبني أنا كمان أعيش. خلصت رسالتي الصامتة وقفلت دفتر أفكاري ورجعت حطيت دماغي على المخدة وحاولت أنام، لكن معرفتش. فضلت باصص لغديرة أتأملها وأتأمل الفيلر اللي لسه عاملاه في وشها وملامحها الجديدة عليا واللي بتتغير بعد كل مرة تحقن فيها فيلر أو بوتوكس، وكأنها واحدة غريبة عني لازم أحاول أتأقلم معاها كل كام شهر، ما بلحقش أتعود حتى عليها، وغير كده عايزة فلوس بشكل مستمر.
لأن اللي بيعمل الحاجات دي مرة لازم يكررها دايما، لا إما هتفضل قدامي بشكلها اللي بتعقد منه وبملامحها اللي ما بقتش قادر أبصلها بعد ما يهاجر الفيلر وشها ويمتص ويقل. ومرت بيا السنين والولد بقى 2 وأنا وغديرة على نفس النمط، لغاية ما هي كمان زهقت من عيشتها معايا وبقت تقولي وبعدين معاك يا حسين، أنا مش فاهمة أنت بتعمل معايا كده ليه؟ ليه ما بتحمدش ربك إنك معاك واحدة جميلة زيي 1000 من يتمناها؟ ليه دايما بحس إن عيونك بتقلل مني ومن جمالي، مع إن عيون غيرك ما بتشبعش فيا بص وتأمل؟ فين نظراتك بتاعت زمان لما كنت بتكني بعيونك وما بتسيبش أي فرصة غير إنك تقولي إني جميلة وإنك قد إيه فرحان عشان فزت بيا؟ إيه غيرك من ناحيتي كده؟ قولي لو سمحت. كنت أرد عليها في كل مرة تقولي فيها الكلام ده وأقول لها بطريقة لا، ده كان سحر وانخداع البدايات، والعيون اللي شايفينك دلوقتي غير اللي شافوكي زمان. وبعدين جمال إيه يا أم جمال؟ ده انت كلك نفخ ونحت وفيلر. ردت عليا وقالت هو انت فاكر ان في ست دلوقتي ما بتعملش الحاجات دي؟ ده انت غلبان قوي. قلت لها غلبان ولا شرير مش فارقة كتير، انا نازل. كل مرة كنت بنهي معاها الكلام واسيبها وانزل اقعد على القهوة ومرجعش غير بالليل متأخر بعد ما تنام، عشان اتجنب 1000 سؤال ومليون عتاب وخناقة، وفي كل مرة الخناقة بتكون أكبر وأقوى من اللي قبلها، لغاية ما جه اليوم اللي غدير وقفت فيه قدامي وقالت لي حسين، أنا خلاص ما بقتش قادرة أستحمل، أنا رايحة بيت بابا ويا ريت ورقتي توصلني، والولاد مش هنختلف عليهم ولا هنعمل مشاكل، يفضلوا ما بيننا لغاية ما تجد في الأمور أمور، وساعتها نشوف هيقعدوا مع مين فينا بشكل مستمر. وسابتني وخدت الولاد ومشيت. ما مسكتش فيها ولا حاولت أمنعها، حسيتها فرصة وجاتلي من السما، بس للأسف المرة دي كان لازم أفكر في ولادي قبل نفسي. استنيت كام يوم وسبت الأمور تهدى فيهم، وبعدها رحت لها بيت أهلها وهناك قعدت مع أبوها اللي قال لي بص يا حسين يا ابني، أنا يعز عليا إن أقولك الكلام ده، بس أنا وإنت عارفين إن غدير بنتي عنيدة، ومدام أخدت قرار لا يمكن ترجع فيه، وهي قررت الطلاق ومش هتدقق معاك في مسألة حضانة الولاد، بس انت في المقابل ما تدققش معاها في مسألة قيمتها ومؤخرها وحقها كله، يعني حقها تديهولها على داير مليم، وما تنساش لو الولاد هيفضلوا معاها فهتكون حضنة والشقة هتبقى من حقها، لكن لو انت خدتهم مش مشكلة الشقة. طلبت ان اقابل غدير واسمعها منها للمرة الأخيرة، ولما لقيت الطلاق قرارها النهائي طلقتها، وأخدت ولادي ورجعت بيهم على الشقة، وقررت إنهم يفضلوا معايا لأني هاخد بالي منهم أكتر منها. ومن يومها وأنا عايش لولادي وبدور ليا وليهم في كل الستات على أم وزوجة، ومش أي واحدة، المرة دي بدور على ريهام بعينيها وبكل تفاصيلها، ريهام اللي لو لقيت واحدة شبهها همسك فيها بإيديها واسناني وهقضي معاها بقية عمري، وأقول لها كل الكلام اللي كان نفسي أقوله لريهام وما قدرتش. أقول لها إنها كانت الكمال كله، عصب الاتزان اللي من غيرها توازني اختل، وإنها الونس والسند اللي أي راجل محتاجه، وإن الجمال طلع فعلا جمال الروح. بس للأسف اللي زي ريهام فرصة بتيجي للإنسان مرة واحدة في العمر وما بتتكررش، واللي يضيعها بيقضي باقي عمره كله في ندم، بالظبط زي دلوقتي، وبيفضل محبوس مع ندم وينهش فيه من غير رحمة زي وحش مفترس. والنهاردة أنا بعتلكم قصتي عشان تتعلموا منها وما تخربوش حياتكم زيي، وما تضيعوش من إيديكم أي فرصة نادرة عشان ما تندموش باقي عمركم، وساعتها الندم مش هيفيدكم.